فينك زمن الحب والله نشوف فين وصلنا قلب ما يحن في قلب والناس ولا تخلعنا كل شي كذب ويخون ويرجعوا لك اللوم ما بغي تعرف انا شكون الغالي مرخص على السوا غير البلاد صبحتو لاباس بخير عند دابا نفطر درت هنايا واحد اتاي وخشيت فيه شويه اللويزه غتسمع الصفاره رديت الغدا هو الاول ومهم تنقل الكاميرا ونهضروا وهنايا سعيد البارح جبنا هاد مادلين واخا انا كتعجبني غير هي فيها واحد الحاجه كيكثروا ليها الزيت غادي نفطروا وصافي هادشي اللي كاين وانتم معانا دوزوا معنا هاد النهار هذا ايوا كما كتشوفوا اخوتي الصباح ضربتني الفيقه بعد صباح الخير عليكم كي دايرين لاباس ضربتني الفيقه لقيت سعيد مشى مسكين زعما طيب كان الفطور ايوا مشيت عمرت اتاي وصبت شي حويجات غير بيديا دغيا غير ديال المعتمد واحد التيشيرتات ديالو وطلعت نشرشو الصباح باش ان شاء الله نديهم معايا صافي وجمع الصالون دابا بقى ليا نمشي ندور غير بالبيوتا وخاصني نصايب حجباني هادشي شي شهر هادي ما صايبتش حجباني تيقوا قلت ان شاء الله نصايب حجباني وندير واحد الماسك معاكم زوين الا قدني الوقت حيت راه عرفتي جاني بحال الخمول شنو اخر ما تم كيموت عليا بالضحك ونطوي حوايجي ونوريكم شنو خديت البارح شريت واحد السندله زويونه كول كول اولدي كول يلا تسمي تاو نقولهم صباح الخير صباح الخير ايوا صافي ما تعرفش سبحان الله داير بحالي ما كيعرفش يهضر وياكل صراحة حس نعوانا دوك زعما سعدات هما دوك الناس اللي كيهضروا وياكلوا ما تعرفش ايوا بخير كدايرين بخير ها هو عاد خلص امي الحمد لله كدايرين مع العيد العيد سالا الحمد ساليتيه ما تم كيحمق على اللحم وين جا مسكين العيد كاع فاش يلا فاش يلا بدا العيد واش تيحاولي صغير ولا كبير دابا صافي سالا اللحم دابا صافي نقال الحملة ولا دابا ما تشعل ناري عشان الصهد الموت معسي مضرب بزاف باش لبس ليا هادي قال حتى انا دابا موجده الحويجات المهم انا غادي نشوف عاد نقص موجده الحوايج موجده الدواء ديالي هاد لاطخوس درت فيها اي شي مكياج خفيف وصافي هاك طلي اكسسوارات هاد كسيوه هادي صراحه عاد خصني ناخذ بوركيني باش نعوم ديت غير هاد الكسيوه هادي ديت هاد لي كولون ديالي والفوطه ديال المعتمد صافي بغيت نوريكم شنو شريت المهم من بعد نقول لكم فين غاده شريت هاد الصنداله هادي شريت هادي صراحه زوينه رخيصه وزوينه عجبتني ستايل ديالها بغيت نوريكم شفتوا الديكور ديالها فنيون المهم انا عجبتني عجبوني ديك الوريضات اللي فيها هي غير بلاستيك تمنى هكذا انا عجبتني هكذا الدار لا بيسين البحر زوينه الشكل ديالها ديتها يا بقى ما لبستها جديده ومعتمد يلا عقلت ديك المره خديت ليه الصنداله نهار مشيت عند خويا القنيطر دغيا قطعها ولكن كنفرح انايا حيت كاع صنادلو كانوا ما كيقطعهمش دابا ولا كيلعبوا هذا فكنفرح ديت ليه هاد الصنادله هذه فنيونه هذه صافي شنو بغيت نقول لكم خديت ليا انايا ولي لا خديت ليا هاد الصنداله اللي كانت جاتني كادو ديك المره عقلته حتى هي غنديها معايا وغنقنيطره حتى هما اللي جاوني كادو جاو في وقتهم حتى هما غنديهم بغيت نوريكم شنو خديت ديك النهار خديت ديك النهار قريريصه هادي خديت هذا اللي كينفخ زعما الفم كينفخ لا فم لا والو كيعطي واحد اللوين زوين وصافي
كيعطي غير بريو ماشي زعما صافي صافي هادشي اللي خديت حوايجي عاوتاني اللي غندي غنشوف هاد السروال الا جا قديها البنات البنات اللي كيقولوا لي انا رجعي غلاضي راه بالعكس البنات انا راه غلاضيت المهم هذيك المره باش كنتو شفتوني في العرس غلاضيت غير من وجهي ومن كتافي كنت غلاضة دابا وليت كنغلاض من بلايص ولات هذا اللهم دابا عاد نشوف شي يجي قدي هذا نوريكم هذا السريول هذا عطاتو لي صراحه مرات خويا جديد هذا عطاتو لي ديك النهار باش مشيت لعندها هو اللي غادي نقدر نمشي به وقيله المهم نقدر نمشي به نقدر ديك الساعه نشوف حاجه اخرى ما عرفتش المهم باقا حيره ولا غنمشي بهذا الكسيو انا كنقول لي واحد العقل بغيت نوريكم البيرميده اللي خديت البيرميده اللي خديتها ما تمت فينا هي خديت هاد البيرميده زوينه ما كيعجبوني البنات تحت الكسوه اللي لبست هكذا البيرميدات واخا هاد اللوين هذا كنيت كان عندي في الغوز عدلات معايا جارتي ساكنه معايا ويلي عدلات معايا هاد اللوين هذا هاد اللوينه ما كنلبسوش انايا ولكن كيعجبني وما عمري زعمت نشريه وقلت لي خودي عتي مبرد صافي ودينا لاكارت ناسيونال ديالنا وحويجات ديال المعتمد فايطه ايوا كنتمنوا انا اهم حاجه عندي البنات اهم حاجه في هذا الشيء هو ان ما تنسيش الفلوس والدواء والشارجور والتليفون صافي البنات دابا هي حويجات تبارك الله نشفوا وبغيت نصبغ دابا غير دفاري غنصبغهم بهذا اللوين هذا زوين هذا نيد كولور الدرجه ديالو 18 هادشي اللوين ديالو زوين ما عرفتش داكشي من القلم من داخل الديكور ديالو وصافي كنت غادي ندير واحد الماسك محال واش غيقضني الوقت لان انايا دايره مع سعيد الوحده ونص المهم انا نقيت ماشي زعما درت شي فورما الحجباني غير نقيتهم وصافي هاد الصيف كيعجبني حيت الدوفي انا راه اصلا عندي حساسيه الوجه دغيا كيولي احمر وكما قلت لكم هاد الصيف كيعجبني هكذا يعني داكشي يكون طبيعي مكياج خفيف وحجبنا الطبيعيين كيجي داكشي زوين وفن صافي حبيبي هادشي اللي كاين المهم الا قدني الوقت غنشارك معكم الماسك اللي غادي ندير باش نخشيت الدواء ديالي الماء الصباغه هاد ديال دوغ زوينه كتعجبني صافي هادو غادي لاكارت ديالي صافي ونضاضري داكشي واش ما نساهاش بيجاما مروه هادي و سي واي كيكي هاي
صحبتي عاد غادي تتعرض ليا مسكينه، كل مره كتصوني عليا مخلوعه. قلت لكم صاحبتي مسكينه من الصباح هي كتصوني عليا كاميرا كتشوفني فين وصلت. ايوا دابا قلت لها قطعي غادي نصور واحد اللقطه ونعاود تصوني عليك. الشمس كيفاش كراتك اكثر من مراكش؟ اكثر من مراكش السخونيه، ولكن الشمس ديالها زوينه كضرنيش انايا. ماما تامين تامين قول لهم سلام. انا حبابي انا وصلت عند صاحبتي الهام. ها الهام الهام ديري بيدك ها اتباني انت. انا اختي انا اختي نبان في اليوتيوب. الله يحفظك ليا. انا مرحبا بسناء والف مرحبا مرحبا بمتتبعين ديال سناء. ايوا ان شاء الله نعاودها بساعه الخير ان شاء الله بشي حاجه زوينه كاع نصورها ان شاء الله. ان شاء الله حبيبه ديالك ربي يخليك. هادشي ظريفه ماشي زعما ماشي لي صاحبه والله الا حسبها بحال اختي. وما عندناش والله الا انا بحال هكا وما عندناش ديك ان دطر انا وياك انت اللي صح اللي كاين كنقولوا كنقولوا شرحت باللحمه ما كنتعاوزوا ما كان والو نيسه اللي كاينه صافي انا وياها طلاقينه. ها هو ولدها ها هو شكرا عبارة ها هو دير برا عبارة معتمد خدا ليه لعبه البارح قال لك ناخذوا ليه لعبه قبلي علينا الى مخت عاد سويري تا تخرجيش لولدي الشوكولا وسيري ها معتمد. انا ما نقولش لكم دابا فين جيت تكتشفوا معايا تا نخرجوا نساريكم وتعرفوا فين. المهم صراحه والله الا حسيت بالراحه عند الهام اول مره كنجي لعندها. برا ابغى تلعب معاه. معتمد كشوان ويا شوفوا الحداقه ديال الهام الحداقه ديالك كلشي ديال الهام الكيكه. واش قطعتي الكيكه تنصورها ضربتي يا صاحبتي اي سحاب اليوم غير حاطه لينا نص كيكه راه ما حطاش لنا نص كيكه راه كيكه انت من حداقه ما شاء الله ها الهام راه تنجح ليها القناه اليوم قال الله قال الرسول. انتم شوفوا الهام فين جالسه هي شاده صينيتها بوحدها طابلتها بوحدها كيفاش نكب نعرفوا بالصوالح. ها انتم ها الهام شديني تبارك الله عليك اختي الحادقه ومع واحد الصديقه ديالها. شو سميتك؟ سيهام. سيهام مرحبا بك سيهام. يا السميه العزيزه ديال اختي ويوسف ولدك تاو يوسف معتمد بالله ايوا بابا ودابا انا غناكل دابا انا براسي والله انا انت راه بعدا في الصفه دوزي الاسبوع ديال صاحبتي الهام. شو اسمي هاد الشيخة الوزة؟ الشيخة الوزة راه حيد غاش هذا الأسبوع ديال الإلهام صاحبتي. وصلت أختي كنت كنعرفك هناك واحدة في الأسبوع. الله يعطيك الصحة إلهام. حنا راه خرجنا للجردة وعاد جينا دابا شوفوا الحداقة هانتوما. هادشي راه طايف في الدار كتقولوا إلهام ما حادقاش إي صالة الدفروي هادي حتى الأخير معتمد. هنايا البنات غنمشي نتعشى يلا تصبحوا على خير ما تنساوش اللايكات